لطيف يا لطيف. معلم اجى دوري وانا بدي اعرف ايش بده يصير معي، وهي 100 دولار. معلم انا ما في داعي اقول لك ايش رح يصير معك، لاني بعد 3 اشهر رح تموت. انا رح اموت؟ سبيل لوجه الله، سبيل لوجه الله، سبيل لوجه الله. يلا يا حبيبي انت وياه على الدور، اللي بده يعرف ايش بده يصير معه يحط 100 دولار. روح طلق مرتك بسرعة، لأنه بعد 3 أشهر رح تطلب منك الطلاق، اختصر على حالك الطريق. لك شو عم تحكي أنت؟ أنا مرتي بتموت فيني، أنت واحد كذاب وواحد نصاب أنت. لك نصيحة مني، روح بيع الذهبات وجيب المصاري أشغل لك إياهم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله، الله يصطفل فيك، الله يصطفل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل. الشحاد اللي قاعد قدام محلك عم يراقب محلك لحتى يسرقه. روح اسحب مصاريك من البنك لأنه رح يفلس بعد 3 أشهر. معلم هاي ال 200 ليرة اللي اخذتها منك من 65، ابوس ايدك سامحني، ابوس ايدك سامحني، كرمال الله سامحني. سامح. ما تمشي حتى اموت، ما تمشي حتى اموت. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. ما متت؟ لك ما متت؟ وهلا كل واحد منكم اخذ حصته، ضل لازمكم شيء؟ لا سلامتك. عنا نصبة اكبر من هي بكتير وبدها عالم اكثر بكتير. لوين هالمرة ابني؟ هالمرة على اوروبا، يورو.